خليك من هكذا ومن هكذا ومن هادو كامل اللي راهم منا، نوري لك هادي يا خويا. هادي ما فيهاش مرآة، وبزاف الناس على بالي بلي تعجبهم هكذا بلا مرآة، surtout كي تشوف لهنا كيف مخدومة الله يبارك. شوف حاملة أحذية بلا مرآة، فيها هذا التقسيم الداخل، عندك 4 les étagères الله يبارك، avec le bas تاعها تولي 5، و étagère تاعها كيما راك تشوف ماجي incliné، راهو جاي plat الله يبارك، يعني تستف احذية تاعك بكابل يتسع. وشوف الابواب تاعها ثاني عندهم la fermeture كيما راك تشوف تنغلقوا وحده. وشوف عندك لهنايا درج كبير ثاني ما شاء الله الله يبارك. شوف la propreté تاعو، الخدمة الله يبارك فيها، الراية télescopique باش تسهل لك الفتح وتسهل الغلق تاع هذا الدرج. عندك فيها قاعدة simple ما فيها لا زجاجة لا والو، خشبيه complet le bois hêtre. لهنا عندك la finition لهنا على الاطراف كيما راك تشوف، راهي فيها شغل 3D لهنايا حتى لتحت، و les pieds تاعها كيما راك تشوف هاونيك les pieds تاعها لتحت الله يبارك. هذه complet، وزيد تلحقكم مجانا في اي ولاية بسعر 3 ملايين و800 كما قلت لكم، توصيل من عندنا ان شاء الله.